قول لي تشخيره امال جوه في الاوضه بعمل ايه؟ يا نهار اسود، بيفكرني بالديب اللي في الزراعه. يا نهار اسود، ده ولا التربو ولا التربو بتاع العربيه. في خربة نوم فوق. يا نهار اسود، دي مش شخيره دي نوم، ده واحد متوفي. هذا مخليني انام معاكم. ينام علي النعمة. كنس انت مجنون، ما بتشتري دماغك يابا. الله يخرب بيت امك، ده مين اللي نايم ده؟ فوق فوق فوق. انت يابا اللي نايم، انت اللي بتسخر. ايه يا عم انت نام في صحراء؟ يخرب بيتك، يخرب بيتك يالا. والنعمة حد بيشخر فوق والسمعة تحت كده. شوف ريا في ناس ساكين فوق. يخرب بيت ام دي شخيرة. ايه ده؟ عايزين يضربوك جيبوا ينام عندك. شايف الشكمان اللي شغال فوق؟ ده مش عايز يصحى يا عبود. يعني انت في يخرب بيتك في حاجة في مناخيرك، في حاجة ولا سامع ام دي شخيرة بيت اهلك. يا نهار اسود، ام دي شخيرة يا جدع. يا لهوي، يخرب بيت اهلك. اهدى شوية. يا تعبان خلونا نايم. تعبان اهو. انت بتشقيهم بالفاس في قلب البتاع. المفروض تعمل له سلكات في نهار اسود. لا لا لا، دول صعبين. لا والنبي ما يحصل.